السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم فيديو جديد من قناة إسلام محمد. النهاردة هنتعلم ازاي نعمل مهارة صح في بيس موبايل 2025. هيبقى الفيديو كامل كل المهارات اللي أساسيات المهارات اللي انت المفروض تعملها في بيس 2025. نجيب الإضافات ونروح عند التدريب، نجيب فريق أحلام، تدريب حر، تدريب هجوم. بصوا على حضراتكم، ركزوا معايا في كل حاجة. انا مثلا معايا الكورة بدري اهو، طلع بالي جدا. كل اللي عليا ان انا اضغط ضغط على زرار الانطلاق ده، تمام، ضغطة واحدة لزرار الانطلاق ده، واكسر بالجويستيك ده في الحتة اللي انا عايزها. تمام، يعني انا دينا هعمل كده. انا اسف حضراتكم، طولت الكورة غلط. هعمل كده، هعمل كده، هعمل كده، كده، كده. بس في الكورة ركزوا معايا عشان انا مش هكررها كتير، عشان الفيديو ما يطولش مني زيادة. لأنها دي هي عايزة تركيز، بس أنا مش عايزة فيديو يطول. كل الحكاية إن انت تدوس ضغطة واحدة على زر الانطلاق، كسرة بالجويستيك، تعمل كده كده. إذا كان بأي حد، يعني مثلا جريزمان، تمام، أي حد، ميسي، كاف، أو أي حد. بس هو طبعا المهاجم بيختلف عن المدافع. وهوريكم ازاي تضيفوا مهارة للاعب، مهارات إضافية للاعب. فياريت تخليكم معايا لآخر الفيديو عشان إن شاء الله تستفادوا. أنا دي ماشي بميسي اهو، بجري بيه. تمام، اضغط ضغط على زر الانطلاق ده، واكسر كسر الجويستيك من الناحية اللي انا عايزها كده. تمام، احنا ضغط حضراتكم هنلاعب الذكاء الاصطناعي عشان نعرف نوضح لكم اكتر ازاي تماهر في البيس. هناخد الكورة كده، تمام، سام فينيسيوس على واحد. المهارة ما بتتعملش 50 مرة، تمام، يعني انت المهارة مش هتفضل تلعب الماتش كله على المهارة، لأن الكرة تنقطع منك. فانت خليك ناصح، تعمل مهارة لما تلاقي الفرقة ممسوكة بتاعتك، ما فيش لعيبة تقدر تباصيلها. فتعمل مهارة تفضلك انت مساحة، تعمل مهارة تفضلك انت في مساحة، وفي نفس الوقت لما تفضي مساحة انت قاعد تقدر تباصي اللعبة التاني، او تاخد هجمة، يعني اي حاجة. بس المهم المهارة ما بتتعملش على طول. تمام، ادينا اهو، ادي بيكن باور ده مدافع، وادينا اهو بعمل له مهارة. معلش في لايك شوية، مش عارف ليه. وقتك دلوقتي انت هتقعد تشوط له تعمل. مثلا احنا معانا الكرة جريبري كده، تمام، يجري، تمام، نعمل كده. شايفين المعدات حلوة، تمام، لكن انا في الوقت ده كان لازم انا باصي، لان الكرة زي ما انت حضرتكم شفتوا الكرة اتغطت. لان انت مش هينفع تفضل تمهر على طول، لان هتلاقي ضغط جاي من عندك. بس كده في الجول على طول.
المهم انتوا فهمتوا الصيغة ازاي، المهارة ازاي. وفي طريقة تانية اللي هو ان انت هتعمل نفسك هتشوط بس انت مش هتشوط. بس دي صعبة شوية يعني، انا الصراحة دي صعبة ان هي تتعمل قوي، بس هي المهارة العادية احسن من المهارة. بس انت براحتك لانها يمكن تفلت منك احيانا. هي دي هتنفع لو انت مثلا جيت تشوط بالغلط وعايز تلغي، او ان انت عايز تمهر بيها. بس هي احسن لما تيجي تشوط غلط وعايز تلغي. تمام، مثلا انا دي اهو واخد هجمة، هدوس تسديدة بس اكسل. هدوس تسديدة يعني انا هزج التسديدة او اضغط عليها باي اسلوب انت هتسدد بيه. تمام، بس هكسل. فاهمني؟ يعني انا بص، اجيب التسديدة كده اروح كاسر كده. تمام، اجيب التسديدة من الناحية التانية اروح كاسر، اجيب التسديدة من الناحية التانية اروح كاسر، من الناحية التانية اروح كاسر كده، كاسر كده. تمام، دي حلوة دي. بس القصة كلها في ايه؟ ان انا لو ضغطت على التسديدة كده وكسرت هتبقى صعبة شوية ان انا اعملها بسرعة، ممكن تفلت خلي بالك. يعني ممكن احيانا ما تظبطش، ممكن انت تبقى صابعك مش سريع قوي ما تضمنهاش. تمام، لكن انت لو شوت تسديدة بنفسجي، تسديدة قوية وعايز تلغيها، تمام، هتلغيها بالحركة دي. او ان انت مثلا معاك كور زي كده وكنت شايطها من بدري، بس هي الكورة في اخر الدنيا هنا، مش هينفع تشوطها من هنا عادي. انت هتفضل تكسر كده، او ان انت هتكسر كسرة واحدة يعني، مش هتفضل تفضل تكسر. ادي هي مرة فلتت مني اهو. فانا ما بنصحش بيها كمهارة، لكن انت لو هتلغي هتبقى كويسة جدا ليك. المهم ان انتوا فهمتوا السخطيان اللي هو انت ازاي تشوط، تعمل نفسك هتشوط وبعد كده هتروح تعمل مهارة او تعدي بيها، او ان انت ازاي تعمل مهارة عامة في بيس. معلش شرح تاني اخر حتة عشان نبقى اكدنا عليكم برضو. مش عارف اخد الكورة من ريال مدريد. المهارة، انا طولت الكورة بس عشان عارفة اسيب لنفسي مساحة. طبعا ده مدافع فاكيد مش هيبقى عنده المهارة القوية جوا يعني. تمام اهي، اديكم حضراتكم شفتوا اهي، تكسر كده، تعمل كده، تعمل كده. تمام، ده هتتقدم لقدام او اي حتة انت عايزها. انا دلوقتي داخل عليا واحد انا زي كده. تمام، داخل عليا اكسر كده بيه. تمام كده، او الناحية التانية او اي حتة. تمام، انت حر، انت شايف في هو رايح فين، تروح كسر الناحية التانية عكسه عشان تعرف تعدي منه كويس، ويا اما تجيبها جوه يا اما تبصيها. واحنا دلوقتي هنوريكم ازاي تضيف مهارة زيادة على مهارة اللعب. هتجيب الخطة، وبعد كده اي لاعب انت عايز تضيف له مهارة زيادة مثلا زي جريزمان، وبعد كده هتجيب التدريب على المهارة. عشان خلينا عارفين حاجة، قائمة المهارة اللي من تحت دي دي فيها كل المهارات، اذا كانت دفاع، هجوم، راس حربة، حارس، اي حاجة. تمام، لو ضغطت على مهارة اللاعب هيجيب لك المهارات اللي جاي بيها اللاعب، المهارات الأساسية. تمام، لكن لو في القسم بتاع المهارات الإضافية انت اللي بتضيفه. انا دلوقتي لو ضغطت استنى نجيب واحد انا محطتلوش مهارة، مثلا صلاح مثلا، تدريب على المهارة. انا دلوقتي دي مضفتلوش مهارة. تمام، لو دوست اضافة مهارة هياخد واحدة من العملة هنا مكتوبة اهو 31، انا معايا 31، هياخد واحدة منها. تمام، هتبقى 30. ممكن انا لو جالي مهارة مثلا مهارة حارس محمد صلاح، انا محمد صلاح ده مش حارس، ده مركزه مش حارس، ده مركزه ظهير. فاروح انا جاي ضغط على مثلا انا مش عايز الركلة المشط الامامي دي، اروح ضغط عليها كده، اروح دايس واحدة تانية، هيقول لي المهارة اللاعب الجديدة مكتسبة استحل مكان المهارة المحددة. تمام، احنا المهارة هنستبدلها بمهارة تانية عشوائية. تمام، انت معاك انك تضيف لحد 5 مهارات، وتقدر تغير في اي مهارة براحتك، بس لازم يبقى معاك المهارات دي واللي بتكسبها من الذكاء الاصطناعي. وبس كده تبقى خلصت لنا حلقتنا اليوم. وما تنسوش يا جماعة، يا ريت يعني ما تنسوش تعملوا لايك،
سبسكرايب وتفعلوا الجرس على الكل عشان توصلكم فيديوهاتنا الجديدة أول بأول. ونعوزوا أي حاجة عندكم، أي استفسار عن اللعبة بيس تكنولوجيا أي حاجة، اكتبولي في التعليقات وأنا هرد عليكم على طول. وأنا بشوف التعليقات بأول بأول. وانتوا لو عندكم أي استفسار أو أي حاجة اكتبولي في التعليقات على طول وأنا هرد عليكم. بس كده وتبقى خلصت حلقة اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.